ومن أعظم ذلك الدعاء، وله خصوصية عظيمة في رمضان. قد استمعنا للآيات التي في سورة البقرة في شهر رمضان. إذا قرأت هذه الآيات تجد أن آيات الصيام في أثنائها ذكر: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، قبلها عن رمضان والصيام، وبعدها أيضا الآية التي بعدها: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. فما بعدها وما قبلها كله وجاءت في أثناء ذلك. أخذ العلماء من ذلك أن رمضان له خصوصية عظيمة جدا في الدعاء، فيهيئ نفسه في رمضان لكثرة الدعاء وكثرة الذكر وكثرة القراءة للقرآن وعمارة وقته